خير معلم، في شيء لا سمح الله؟ ولك غريمي صار مجمع 450 صوت وانا لحد هلا 400 صوت. شفيق بيك قل لهم لجماعتك يشدوا الهمة شوي، لأنه هدول جماعة سعيد كلحوس عم يشتغلوا من قلب ورب وما عم يضيعوا وقتهم منه.